أنت الملك لا شريك لك، وأنت الفرد لا ند لك، لن تطاع إلا بإذنك، ولن تعصى إلا بعلمك، تطاع فتشكر، وتعصى فتغفر، وتجيب المضطر، وتكشف الضر، وتشفي السقيم، وتغفر الذنب العظيم، وتقبل التوبة، ولا يجزي بآلائك أحد، يا حليما على من عصاه، يا قريبا ممن دعاه، يا مجيبا لمن ناجاه، إلهنا أنت الكريم الذي لا يبخل.